التفكر في ملكوت الله يضفي على المرء رخوصا ويقينا ويمنحه مزيد معرفة بالله تعالى وثباتا. فها هو إبراهيم عليه الصلاة والسلام لما طلب من الله تعالى أن يريه كيف يحيي الموتى ويؤكد رغبته في اطمئنان قلبه، قال سبحانه وتعالى: وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. فاتقوا الله عباد الله، صونوا إيمانكم باليقين وتفكروا في مظاهر قدرة الله وعلمه المكين، وتمسكوا بحبله القوي المتين تسلموا من العذاب المهين يوم الدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد عباد الله، إن من أعظم صور الفطرة في نفس الإنسان تعلقه بالدين والتدين. ألست تدري أن الأمم والشعوب إذا أتيتها قد تجد أن شعبا يملك شيئا لا يملكه الآخرون، لكنك تراهم جميعا يتخذون أماكن للعبادة. فالعالم بأسره يرتبط بالعبادة، وإن كانت عبادة أكثرهم ليست صحيحة، فالتعلق بالعبادة فطرة، والله تعالى لم يهمل الناس فيها بل أرسل رسله تترى وأنزل كتبه لتتلى. قال الله جل وعلا: ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. كل ذلك عباد الله من أجل أن يبقى الناس على ارتباط دائم بالله تعالى ودينه العدل. قال الله جل جلاله: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وهذا التوجيه الرباني الكريم والتبصرة الإلهية بالدين العدل من رحمة الله تعالى بعباده. ولو أن أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. فاتقوا الله عباد الله وتذكروا قول الله تعالى: ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون. هذا وصلوا وسلموا على خير أمركم ربكم بالصلاة عليه. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. عباد الله،